السلام عليكم. دابا عاوتاني غنعاود لكم واحد القصة ديال ديك البنت مولات النظاظر ديال النظار اللي تخدم في الشركة الخياطه. عاوتاني واحد القصة جديدة دابا على ال chauffeur المزور. ال chauffeur المزور النهار اللي عرفني لا بالله راني عرفت لا بالله غير كذب، ما خاطبهاش غير تيكذب، وعرف لا بالله ديك الانسانة كانت تتمشي معايا، يعني ماشي كذب، هي كانت تقول له غير تيكذب، ولكن من يتاكد ما بقاش يبان. تنشوف ما بقاش يبان كاع، طار، يعني كذب، كذاب غير كذاب، قضية تفرش. عرفني انا ما تنكذبش، هضرتي صحيحه، هي تتكذب، تعطيو داكشي في التفاصيل. قالك خاطبها هو ما خاطبهاش، كذب بالسيف يهرب. حتى لواحد النهار انا غادي وهي جاية، تلاقينا، وقفت بقات تشوف فيا، عيطت لي، مشيت عندها، قالت لي واش دابا انا وطينا غا المشاكل وهذاك دابا هو يا هو مقلق. قلت لها علاش نوض لك المشاكل؟ انا ما نوض لك بو مشاكل، انت اللي درتي كلشي، انا ما درت والو، انت كذبت، كنت تكذبي عليا ولا ما عرف هو وقع لي تكذبي عليا ولا شنو. ايوا قالت لي دابا شنو عندك؟ صلح الامور كذا، صلح لنا هادشي باش ما يبقاش هكا. قلت لها واخا انا ما عندي حتى شي مشكل. قالت لي المهم انا غادي نعيط له ونقول له راه جا عندي وكذا وتيطلب مني السماحة وداكشي. قلت لها واخا سيدي. عيطت له قالتها له، ولا ما نعرف ولا تلاقى ولا ما عرف شنو. شوية هو عيط ليا، الو، قالت لي مشيتي عندها؟ قلت لها قلت له ما قالتليش مشيت عندها، قلت له ماشي مشيت عندها، تلاقينا. ايوا قلت له شوف، قلت له راه ما كاين حتى شي حاجة، ولكن انا تخلي الشك هاد الانسانة، ما نعرف شي مؤامرات. قلت له فين مشيتي؟ مبقيتش تبان لي. اجي يا صاحبي غير سير اكون هاني، لا نتايا ولا مالك. واش نقول لك، القضية مازال غادية ومازال غادي شي حاجة عندي، شي حاجة واعرة داخله فيها شي حاجة اخرى، ودابا تسمعوها وغتصدموا. شي حاجة مجهده ديال على الشيفور وعلى مولات النظاظر ديال النظر، انا ما داير والو، ولكن كاينه شي حاجة مجهده. شنقول لك، وهي عجابه، هي عجابه. ايوا تهلاو في راسكم. انا ما نقول لك commenter، ما نقول لك دير les j'aime، ما نقول لك دير les abonner. اليوتيوب.